السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناتكم محمد آدم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. خوتي العزاز، اليوم رانا في la maison Porsche في مدينة أوفنبورغ. خوتي العزاز، هنا راهي الدنيا مدنيا. عندهم الاكثرية اليوم كاين سيارة Macan. Macan خوتي راك تشوفوا فيها تقريبا كاع Macan، لكن يختلفوا من وحده لخوتها. الله يبارك ما شاء الله، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. Macan في الشباب وفي البنين. وكان نروح منا نطربق لهم rétroviseur عاود ولي باش نقول لكم السعر. صلي على رسول الله خوتي. المهم خوتي من الاخر 19000 كيلومتر ماشي، 245 PS، سنة صنع 2020، 69000 اورو، مليار و400 جزائرية. خوتي نصور لكم القدام والسعر ومن بعد نروحوا من اللور باش ما نقعدوش ندوروا باطل. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. هذه Porsche Macan Turbo، Porsche Macan Turbo. شوفوا الروده خوتي، شوفوا خوتي كيفاش الروده ولات خوتي داخله، اذا كنت تشوفوا فيها جاية هكذا باش ما كي قاريها ما تقيسش مع تروطوار وتجرح له الاخر. 23000 كيلومتر، 2019، 97000 اورو، زوج ملاير جزائرية. الداخل تقريبا يتشابهوا كاع خاوتي، زوج عروق يا محاينك. اللهم ارزقنا الحلال. زيد هذه Macan GTS، Macan GTS خاوتي. سخانه يتقطع بصح راني نصور لكم معليش. اضرب ال like ودعم خوك باك وصلي على رسول الله. 360 PS ماشي، 56000 كيلومتر، 2018 سنة الصنع، 63000 اورو، مليار و260 مليون جزائرية. نجول هذه Porsche Macan. شوفوا الضوء تاعها خوتي اللي داخل كيفاه داير، شوف تقول العينين تاع النحلة. هذه مليار ونص، 73000 اورو، 8000 كيلومتر ماشية، سنة الصنع 2020 و 245 PS. قلت لكم الداخل تقريبا كاع يتشابهوا. زيد كاينه هذه Macan Turbo ثاني خاوتي، هذه دير زوج عروق، ما عندها زوج ملاير جزائرية، زوج ملاير يا حبيبي. 96000 اورو، 440 PS، وها السعر 96000 كيلومتر، 2020 سنة الصنع. المهم عاد شنو نوري لكم من اللور كيفاه دايرين خاوتي. المهم كاع عندهم 4 بواقات خاوتي من تحت، ماشي شباح. شوف Macan Turbo خاوتي في، وهذه هي اللي تشارجيها. هذا هو l'essence تاع المستقبل، électricité، كلشي électricité. Macan هذه ثاني، Macan هذه، وهذا تجي هذه Macan GTS ثاني، 4 بواقات ثاني من اللور في الشباب. وبعد تجي هذه خاوتي ثاني، باش برك سما الانسان يكون عنده نظره برك. Macan Turbo و4 بواقات من تحت ثاني. وكاينه هذه Macan simple همبل. OK نجول هذه خاوتي Porsche Cayenne S diesel اللي راكم تشوفوها قدامكم، دير 53000 اورو، مليار و60 مليون، مليار و60 مليون جزائرية. الروضة تاعها شحال شابين. Porsche Cayenne S ثاني في الشباب. السعر تاعها هاوليك 53000 ماشي 158000، 385 PS، سنة صنع 2015. هذه ما تدخلش للجزائر يا حبيبي، هذو كاع ما يدخلوش للجزائر شريكيه parce que كاع 2020. نجو ال Porsche Cayenne e hybride، e hybride خاوتي. هذه électricité مع من مخلطه ما على باليش، مع الديازال ولا مخلطه مع الاخر، دوكا نشوفو. اوتوماتيك مع l'essence، سنة صنع 2020. شحال دير؟ 107000، زوج ملاير و140 مليون جزائرية. المهم في الشباب وفي البناء وانه زوج ملاير خاوتي. تعرفوا شنو؟ تزوج واحد 20 بنادم على 200 مليون، على 100 مليون تزوج شحال من واحد. الله يجيب الخير ان شاء الله، وربي ان شاء الله كل واحد. انا غير نقصروا خاوتي، كاين اللي الله غالب دوكا واحد كيما رونالدو ولا كيما واحد عنده دراهم بزاف لازم يكونوا عنده سيارات كيما هذو خاوتي. زعما الواحد ماشي لازم، بصح لازم الرفاهيه. عندك الدراهم وما تمتعش بيهم مليح، عساس عليهم. حنا زواوله نحبوا غير تاع 120 مليون، 150 مليون، تاع 7000 10000 اورو. هذه هي. المهم خريده الزينة هذه راك تشوفوا فيها قدامكم، هذه ثاني Panamera GTS، Porsche Panamera GTS. انا اللي عجبتني كاع الروضة تاعها، شوف البيض وهنا شوف بورش مكتوبه. نروح نشوفوا السعر تاعها. GTS Panamera Porsche 41000 كيلومتر، 460 PS، 2018. هذه ثاني ما تدخلش الجزائر الحب، 112000 اورو، معناتها زوج ملاير و250 مليون جزائرية، زوج ملاير و250 مليون جزائرية. الاخضر افتح هذيك الحس خاوتي. نجو لهذه خاوتي، هادو نصوروهم لكم برك خاوتي، ما فيهمش الاسعار. المهم برك حبه في الشباب ثاني، الله يبارك خويا. الروده، احكي لي عن الروده الحب. اتحاد سطيف كحلة وبيضاء، تحية للسطايفيه وتحية 58 ولاية وين ما كنتوا الجزائريين، وتحية للعرب والمسلمين وين ما كنتوا. الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. وزيد هذه Taycan 4S خاوتي في الشباب وفي البنين، الله يبارك ما شاء الله. احكي لي على الروده، قلت لك كحلة وبيضاء، كحلة وبيضاء. الله يبارك ان شاء الله ربي يرزقنا الحلال، قولوا امين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. خاوتي ان شاء الله اليوم دوكا خاوتي يخلص ال vlog. المهم تهلاو في روحتكم، نحبكم في الله، صلوا على رسول الله، ونتلاقاو في ساعة زينة الناس الزينين. المهم رانا في شركة بورش بمدينة اوفنبورغ، هاي مكتوبة هنا يا خاوتي باش تعرفوها، ها باش ما يقوليش واحد وراكم هنا. Porsche Zentrum اوفنبورغ، تكتبها في جوجل يخرج لك وراني، تخرج لك هذه الكتيبة من فوق Graf Hardenberg. Graf Hardenberg خاوتي كاينه بورش هنا، وكاينه فولكس فاغن هاي ليك هنايا، اصبرت نزومي عليها، وكاينه اودي هاي ليك اودي لهيكا، وكاينه سكودا هاي ليك، ومورا سكودا كاينه كوبرا، وكاين كوبرا وكاين سيات. المهم صلى على رسول الله، حبكم في الله، تهلاو في روحتكم، تلاقوا في ساعة زينة ان شاء الله. كل واحد يشترك ويضرب ال like ويصلي على الرسول، ربي يعطي له ثلاثة هكذا، واحدة للخدمة، واحدة يونطريني بها، واحدة يخرج بها ياكل المشوي. صلوا على رسول الله، السلام عليكم.